Donc اليوم فيديو جديد. المرة اللي فاتت وريتكم طريقة صيد الحناش في السخالة غاديك وين تشوفوا. هاي ها استفتحت هاي واخيرا. شو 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 شو, شو. حنوش، شو الحنوش؟ هاي يا سيدي، ها حنش، ها حنش، ها حنش. حب بيركع هو. ها حنش سمح. حرك. اي طلعت واحد خشين هاوكا، واخيرا هذايا يعمل كيف خشين هذايا، هاوكا اخشن واحد تصور فيه رطل. تو بعد نوزنهم ونوريكم. هاي وعدكم باش نوريكم طريقة التنظيف وشنو نجمو نطيبو به. هاي سيدي المكرونه fresque على التيبات، وفما بين قوسين حاجة ما تعرفهاش انت. شنو هي الحاجة؟ عندك اعز حاجة في قرقنه. Donc كملوا معنا الفيديو للاخر باش تعرفوا شنو هي اعز حاجة في قرقنه selon ستالي. Donc اليوم هاني جبت معايا الحناش والكروفيت والبابوش، ومش نحضروهم ونطيبوهم عند صديقي ستالي، restaurant Le Pêcheur في العطايا، في السقالة متاع العطايا. Donc هاني جبت ال matériel ومش نعطيهم لستالي يطيبهم لنا. ها تو نوريكم ال restaurant من داخل. هذه الصورة حطيتها المرة اللي فاتت ما عجبتكمش، ما هي الصورة هي راي كرنافة اوكي فهمت. هذا بوسطة عليه في بالي سي حمد خليف حسب ما نعرف. هذا restaurant. هذه الصورة معروفة زادة متاع حمد خليف. هاي خلينا نعطيه الصلع ويبدا يحضر لنا الفطور. السلام عليكم. اهلا بك. شحوالك لاباس؟ شنو؟ لاباس. فاش تعمل؟ انا نظف الفنون يا سي وسيم. اي سيدي الفنون. الفنون تعرفوا الحقيقة بالباهي فهمتني. الفنون هذا لطيف الشباب يحيوها فهمتني، نظفوها البلاصة يبدا فيها اللعاب، يلزم تنحى اللعاب هذايا فهمتني. نظف الباهي فهمتني، وبعد نقلوه بالفرينة من غير عظام. لازم يكون من غير عظام، خاطر بالعظام ما يطيبش، تحرق العظام وهو ما يطيبش. فهمتك. فهمتني، وماذا بيه اللي يطيب ويبدا ضحك على فمه. باش يبدا مشرف فهمتني، باش اللي ياكل تبدا الشهية محلولة. هذه astuce معناها. Oui. باهي الدقان القلب، الدقان القرنيط. باهي، donc هاو. هذا الفنون، لا voilà هذا الفنون. ال partie هذه يلزمنا نعملوا لها هكا ونطفوها، يلزمها تنظف، خاطر مرة يبدا فيها العاب، مرة يبدا فيها وسخ، مرة فهمتني. فهمتني، تنظف شوية. وهذا برشا بلايص ما يعرفوش. ما يعرفوش، مش كان في يعرفوش. قرقنة وصفاقس معناها. حتى الصفاقسية مش حاجة كبيرة، ما يعرفوش برشا برشا. معروف به القريقة. وفي قرقنة كل واحد يسميه نص، زاد مش كل واحد يسميه فرد اسم. في مليتة مثلا يقولوا المتوس. متوس في مليتة. ما يقولوش فنون. فنون. العطايا تقول فنون. بعد نعملوا له هكا شوية ضربة صغيرة ماء وبرا، ما لازمش تعملوا الملح، خاطر تعملوا الملح يهز الملح يولي ملح برشا ما يتاكلش. فهمتي، تنحى شوية العاب. فهمتي. وبعد تحب تدخل ال congélation، تدخلوا تاكل مطري، تاكل مطري. وحاجة أخرى كي يبدا طري يطش برشا الزيت، كي تسخن له الزيت بالباهي يطش برشا. ما يلزموش يتغطى الفنون، في التنظيف ما يلزموش يتغطى. فهمتك. يلزمو يقعد معري باش ما يرجعش عليه ال vapeur، تتفقع الكبده نتاعو كيما نقولوا احنا ال partie هذه يولي ما فيهش نكهة. فهمتني؟ يلزم نار قوية وما يتغطاش. Voilà. Donc هذوما des astuces من عند الشيف ستالي. اي. توا باش ندخلوه البيت ال congélation، عطينا لا. sachet صغير يعيشك. Donc باش تحطهم في ال congélateur. أو في ال congélateur. يبدا تخدم فيه الكنجل يبدا خير، هو في النكهة طري يبدا خير. فهمتني؟ هذايا مثلا تحطوا له personne، une personne. Féminin ولا masculin هي une ولا؟ Personne؟ Une personne. نعملوا نحطوه كيما هكا واضح. اها، هذا الفنوك. هكا الفن. هاكا حاضر نظيف. هذا تحطه هكا يولي يتحلل وصعيب ونظيف، تحطه ديما. اه، لازم تحطوا هكا. هاي باش يولي يحلل سهل وما يفسدش، ما يتفقعش من بعد. واضح. تفضل مدام. donc هذه طريقة تنظيف الحناشة. طريقة الحناش لازم تعمل شوية ملح باش تنحى اللعاب نتاعو. اها، واضح. ولا عندك حاجة أخرى تنجم تعملها زاد. فهمتني؟ اللي هي؟ شد مثلا منديلة حاجة ولا كيما نقولوا احنا كشبير كيما هكا، تشد كيما هكا. ولا بالسكينة زاد. وتنظفوا هكا تنظيفة باهية. فهمتني؟ تحط كيما هكا. أما الملح يحضر له هكا اللعاب الكل اللي تحضر بعد على روحه، فهمتني؟ نعمل له طيب كيما هكا سي. قبل بالحلت ولا إيه، فهمتك. اما وقت الطيب ما تحطش ملح. فهمتني؟ حتى تذوق كان في الاخر، خاطر هو توقع بشوية ملح. واضح ولا؟ فهمتك. طب باش نوصلوا الحناش هذا مش عصبنا هذا، فهمتني؟ هذا مطلعهم هوني بحذاك هون. هاي هاي تاخذ صدارته. هاك الصنارة في فمه مازال. تاخذ في فمه خيطه. احنا تو باش نعملوا عملية جراحية. هاي رد بالك الصنار هاكي طلع. هاي احنا شكل تشوفوا فيه تحت كل شيء. كرشو. هذه الصنارة سكنة البلحة. خليها على جنب. هذه. هذه الحنايش الاخرى شنو الصنارة هذا من المرمى؟ ما نعرفش، نسيت. احنا مش ولا حناش ديما المفضل وقت تخدم السوق تشقه كله حتى راسه كيما هكا. خاطر مرات يبلع صنارة وما تراهاش. تقول نحيت له كرشو كيفاش كرشو وهي تشد في خشومته هون، تشد مع الراس هون. طيبها في المونة على الله يقدر. قعد شي واحد يجي ياكلها حتى يروح حنشي ولا يشد هو. والحناش هذه بنين برشا، ها مالك. الحناش من ألذ الحوايج في البحر. فهمتني؟ surtout كي هذا تمشي. مثلا نخيروا على الكلمات بالاخص خشين كي تبدا خشين هي. برطال الفوق 300 جرام 400 جرام، هذه تو نقول نتاع 300 جرام 400 جرام احنا. مش خشين برشا. اي فهمتني؟ والحناش يطيب فصي، يطيب مكرونه، يطيب عجة، يطيب صوص، يطيب sauté، يطيب grillé. كل شيء. فهمتني؟ يطيب كل شيء. مفور. فهمتني؟ نقسموه les tranches وكي يبدا خشين نعملوه rondellettes. Rondellettes. مشوي. اي والحناش ديما وقت تبدا تقص فيه هكا قدم تسكر بسم الله، تعرفش علاش ولا؟ علاش؟ باش ما تضربش صبعك. خاطر الحناش فيه اللعب برشا، فهمتي؟ بالاخص حناش قرقره شياطن. شواطن. يا سيدي هذا الحناش سيء. باهي، هذا شنو هذا؟ هذا بالقرقره نقولوا له ببوش بحر. ببوش بحر. صلي على النبي. البابوش فيه ميزة، هو يهز شوية تراب، يلزمك كي تغسلو بالباهي. عبارة كيما تمشي للحمام، فهمتني؟ تمشي للحمام ينظف كل شيء. هذا توا حي امام مات، الله يرحمه. الله يرحمه. سي وسيم باش تحب نطيبوه بعدين اليوم، هيك باش نخليو الاختيار ليك انت. انا خويا جيت حذاك، ها مالي. اللي تحب تطيب لنا طيب لنا حاجة صوص جارية، اللي تحب، اللي تحب. برا احنا نعملوه جارية. باه باه مشيت معاك. ونعملوا الببوش. Crevettes و sauce. باه d'accord. الكريفات مش تو نقشروها ونطيبوها. باه d'accord. تو باش نمشيو نعملوا سويقر. باه. فهمتني؟ نعملوا سويقر نبدلوا الجو باش الواحد عينيه تتحل شوية. D'accord. وتطيب تطلع فوح راهو. باه ان شاء الله ان شاء الله. Donc حضرنا الببوش نظفناه. والحناش. بريقل. À tout à l'heure. À tout à l'heure. مكرونه بالحناش على القرقني. نعمل شوية بصل. نعمل شوية مكرونه جارية. تعني نحضر البصل. واضح؟ واضح. هذا عندي واحد باش تطيب خاطر مع بعضه. توا ديما. نعملوا الطماطم خضراء. ديما على كل راس نعملوا كعبه، على كل راس نعملوا كعبه طماطم تكون طايبه، ماذا بيك تكون خضراء. سواء ترحيه بالماكينه ولا تقص بيدك، ما يقلقش هو بعد باش يذوب. هذه قيمة زوز بالناس، واضح. تو باش نعداو الغاز. باهي، صبينا الزيت. تو مش نطيبو هذه ال sauce tomate، هذه المكرونة، نحطوها شوية شحر، البصل كيف كيف شوية صح يتشحر في وسي. هذا تعال كذا وستيل والشيف هو. هذا السيل هذه مرة في جعب عليه فطور، بارك الله فيك. مرحبا بك سي الهادي الشلي. حاجة هذه الشلة رضي الله عنها. والله كنا نهارين ça va، طلعت شوية حناش هوني بحذاك. شكرا. إيه. خليك احنا شغلاتنا. شديت واحد فيه فوق الرطل شوية. باهي. واحد 400 جرام شويتهم هذوك. صح. عايشك. وهذوما كان باش نعملوا عليهم مكرونه جارية معناها. معاهم حاجة ولا وحدهم؟ لا، معهم. dessert. ايه dessert، ايه. ايوه. لبوسه ليك محلو، فهمتني؟ اي. كل شيء هوني قرقني bio، كل شيء bio. bio، ولا ال bio ما نخرجوش. زيد ديما شوي شوية، فهمتي، باش المونه تبدا خفيفة وتصير الطاقم مش باهي. الاخضر هذا ما يقلقش عادي، اما ال concentré ما تكثرش. هيك تشوف انت توا النار تصلي على البيت قاعدة تاكل في الطماطم ماكله، فهمتي؟ ربي يعطيه الوقت الطيب وصحة اللي ياكل عاد من بعد. وبخل انا بطبيعتي ما يصحش برشا، فهمتي؟ تعمل شوية طماطم، تعمل لك مكرونه خفيفة راهو. إيه. لا تعمل لك جاي، لا تعمل لك حتى شيء. باهي، d'accord. حط شوية طماطم، شوية ثوم، شوية تبل كروية، شوية فلفل احمر هذا حب، فهمتني؟ وشوية ترك. تركم تركي مرة. ومن بعد نحركوها ديما هذيك تحرك بيه الكليمي اللي صار، لا اللي صار تعمل فيها حوايج اخرى دبر راسك. واضح سي سامي؟ واضح. شوية بقى. شوية ماء باش الكريمة ما تحرقش. خلينا نتشحر شوية كالعادة. وتو باش نحاولوا لل sauce tomate. شوف فيها نعطيها شوية ماء، ديما ما نطبخوا قبل الشوية يبدا أحسن. فهمتني؟ باش ما يتحرقش الثوم ولا حتى شيء. شوية قرقوش الحر، شوية كركم، شوية تابلو كروية، شوية ثوم. ثوم. هذا برشا هذا ولا شوية؟ التومات ديما بزيت ثوم. اها واضح. تعطيني حكة طماطم أخرى. باهي، على الراس بالنسبة لل sauce tomate ديما عملنا كعبة طماطم حية وتعمل غرفة باهية مش معبية برشا، زوز من الناس ديما هذا. ديما حساب زوز من الناس، واضح هذا؟ واضح. هذا هو الطماطم اللي حكينا به. أوكي، عبارة غرفة تاع ماكلة معبية بالناس. ندعو لها شوية ماء. توا باش نحطوا الحلاش. هذه الحلاش انا شدوا فيه وسيم بارك الله فيك. فهمتني؟ لما الحلاش تفرق راه فما حلاش غلاظ وفما حلاش جويدي. انت جبت جويدي. هذا ما الله غالب، هاك اش قاد. فهمتني؟ خليهم يتشحروا شوية. الخشاء انا شويتهم هكا. صح. مشوي. sauce tomate. sauce tomate خليهم يتشحر شوية. توا باش نحطوا الببوش في الصوص. الببوش. اي ببوش. fruits de mer، كله fruits de mer. ببوش نصلي عبد عليه ما شاء الله هذا. الدار. يظل فيه كل ذكر اللي جبته الببوش خاطر شيء. هاي هو باش نخليه يتشحر في عقله، فهمتني؟ وعلى حد باش نوليو نعملوا سيجارة اخرى من برا. باهي، انا معك. زدنا شوية من المرقة الحناش. الحناش. مكرونه، فهمتني؟ أوه، الريحة بدات تطلع من توا بالله. يا ولدي شفت منه هكا وقت تاكل الفايده. تنجم تهز برشا وتذوق. باهي. على خاطر النكهة باش تتبدل بعد هذه بالببوش برك، تفضل. ميرسي. اوكي خفيفه. ايه ظاهر النكهة نتاع الببوش. مازالت ما خسرتش من الباهي. عندنا المكرونه بالحناش يعني تغلي. voilà الحناش هيك تعرف فيه مازال يسيب روحه، واذا كان قرب يسيب روحه على طول طاق. قبل ما تيجي الدرايج هكا تحط المكرونه بتاعك، وهذه كل حكاية ربع ساعة ثلث ساعة يحضروا. تو باش نرميو الكريفات، سي وسيم يحب كان الكريفات مقشره. اه oui. فهمتي؟ الهندي تاكلوا مقشور ولا تحبوا مقشر يا؟ لا مقشر ماذا. هاي سيدي بسم الله. هو باش تولي لك اخرى ما بقاش ببوش برك. باش تبدل النكهة. باش تبدل. والكروفات ديما نحطوه في الاخر خاطر في ساعة الكروفات ديما الاخر يعني، خاطر يطيب في ساعة. فهمتي؟ والكروفات قد ما يطيب زايد يكساح. ما يوليش souple اللي تسمى يقعد يقلب شوي. باش نغطيوها شوية هذه. باهي وسيم تحب عجة ولا صوص؟ عجة. ايه عجة. عجة. تعرف شو الفرق بين العجة والصوص ولا؟ العجة تزيدها العظم. هكا وتزيد عظمة. هكا. هكا تولي عجة. عجة. كيما هكا تزيد عظمة تولي عجة. هكا الصوص. تو باش نخليه الصوص احنا. باهي. حتى تزيد طيب شوية. آخر حاجة نحطوا العظام والفلفل. واضح. الفلفل تحب حار ولا حلو؟ حلو. على كان الحر اليوم بلاش عملنا. ما يسالش حط الحر. حط حر. نخزروا المكرونه في سيكل هكا نحن الشوكة تاع اللي يبكبك. تحب مكرونه طويلة ولا قصيرة؟ كيما تحب. لا كيما تحب انت، انت اللي باش تاكل. قصيرة باهي قصيرة. قصيرة ما عندناش. طويلة ولا؟ هاي شوفوها بدات لحد ريت بكري كي هي الكريمات. انا ريت تو ولات حمراء وبيضاء. بدات تطيب معناها. ريت تو. قاعدين نقصوا في الفلفل. الفلفل باش نرميه في الصوص. حكاية دقيقة بزاف وهذه سيء نقولوا حضرت. واضح ولا؟ واضح. أما بالصوص باش نرجعوها عجة، احنا باش نعملها عظمتين فوقوها شوية. فهمتي؟ العظام تو باهي في الشتاء، في الصيف اللي نبعدوا على العظام شوية. ايه. سخانة بعض. على السخانة وعلى عجة زاد جاها بالعظم برشا هيك. العظام تختارها. فما عظام سردوك وفما عظام الدجاج. انا طيب كان بعظام السردوك هكا طبيعي، الله غالب. فهمتني؟ donc هذا عظام سردوك. سردوك voilà. تعرفها كيفاش ولا؟ قلنا يا خويا قلنا على بعضهم، خلش تكسر الزوز ولا كعبه برك؟ زوز؟ لا تكسر كعبه برك. هاو نجربوا. اوكي كعبه برك ريتها ولا؟ مالا نتاع سردوك هذا. نتاع سردوك. تاع الدجاج تكسروا زوز. نعاود هاي سيدي. مش ترش المقارونه. ديما تقيم الغطاء بين الكليبين. باه. الكليبين ديما هي اللي فيها البركة. باهي. باه. باش نعملوا فايل مع خاطر الحلاش الله برشا باش نعملوا فايل صغير وبركة. باه. قال لك يحب بالنخبه، ما هي هذه مقارونه بالنخبه. هاكا بالنار الغارو زاد مش التفصيلات. النار الغارو. ايوه. طيب صغير على قد جرم الحداش. نعريوها كل بوطيه نعريوها باش تخسر شوية. واضح ولا؟ وفما حاجة اخرى، تنجم وقت تهبطها وتبدا خاثره، مش خاثره بالباهي، تحطها دقيقة دقيقتين، فهمتي، هي وحدها تجبد، واضح ولا؟ اها. وكي تبدا باش تحول بها لبلاصه اخرى، انا ماشي للشط ولا حاجه، باش كيما باش تلقاها خاثره بالباهي، تنجم غادي تزيد شوية بالي بس ما كان. فهمت. هذوما des astuces من عند الشيف ستالي. ستالي الله يهديه. الله يهديه، الله يهدينا كل. اجمعين. Donc قريب تحضر هكا، c'est bon. بس سيد باش يقولون هكا حدك او خليتها تو جاري شوية ولا؟ اي. هاكي تو تقعد شويه، ça y est صارت هذه طابت. هاي تفضل سي وسيم. اي، ذوق انت، ما يسالش. ذوق انا؟ ذوق انت. انا مشكلتي كي طيب ما تذوقش. ما يسالش، المرة هذه ذوق. تعودنا برشا ما كانش يعرف، وانا من عشاق المسوس. فهمتني. اش خاطرك؟ والله يعطيه الصحة اللي ياكل ولا يطيب. اللي طيب، شكون اللي طيب وشكون اللي ياكل تو؟ تو عليه هو الكلام وهو اللي ذاق. هو اللي ذاق. هو اللي طيب. هذه c'est bon حضرت. حاجة هذه بالكروفيت والببوش. ريت توا خضرت. صحيح؟ هاي يستحيل مع الدار ما تكونش جارية، ما تكون هي جارية شوية، كي تحيها من الدار تخليها ترتاح أو تخر. تخفى، ما تغطيهاش. هاي سيدي المكرونة fresque على التبان، وفما بين قوسين حاجة ما تعرفهاش أنت. شنو هي الحاجة؟ عندك أعز حاجة في قرقنة هو الحنش القرقني برا وبحرا. برا وبحرا. برا وبحرا الحنش القرقني. هذه والله ما نعرفهاش المعلومة هذه. احنا نضيفوا لك الى معلومات. لا، انا نعرف بحث شكون نجي زاد باش بريقل. إيه، مريقل. برا وبحرا. ونزيدوا نعمل لها طرف فلفل وبكرة دقيقة من زمان. تكون حضرت. تكون حضرت. ايوا. سي وسيم قال لك ما ياكل على ابوه حتى شيء، قال لي يبقى الفطور بويا وما قبل كل شيء. هما في صفاقس. اه، ممكن يسمع فصل الجديد، خلينا في الفريجيدير. باهي. فهمتي. هذا فطور الوالد. هذا فطور الوالد. هكا. هاي. سي محمد. سي محمد. يفتح ربي عليك. يطول في عمره وين. عايش. ان شاء الله كنت تجيب حلاله وتجيب الحناش وتجيب لا نجيب أنا. البوش وتجيب الكريفات، فهمتي. هذه العجة نتاعنا حضرت. هذه مش عجه، هذه ببوش وكريفات هكا، بلاش العجه. كاو خلي واحد يشيخ بالماء. هكا هذا قال لك صحي يا بطل ناكل كيف. تفضل سيدي. شكرا. هاي سيدي، ها مش نمشي نحطه على الطاولة. حط على السوق الباهي. هذه العجة. حطوا لنا شوية خبز يا شباب، يا شباب خبز شوية زيتون. اش قاتلك؟ مازالت نية شوية. هذا. لا حاضر تو. هاي. اللي عنده سلو مرة تو. direct تصبوها في الفلوكة على القرقلي. ديما كل شيء على القرقلي راهو. ماله. هذه مكرونة حاضرة مريلة. هاي. هاي نهزوها للطاولة. Donc الفطور حضر. مكرونة بالعناش جارية. هذه العجة بالكروفات والبابوش. هاي يا عم علي، هاي يعطينا انطباعات. والله روعة، يعطيه الصحة لا ياكل السيف. طيب. أنا طيب استعلي دبر راسك. اي سيدي، خلينا نفطر على رواحنا توا. سي وسيم، عجبتكش المكرونة؟ يا ولدي تعمل كيف؟ لا حتى انت. والله تعمل كيف. ذاك قريب تكملها الفلوكه. فلوكه لوتسو هذا. اه لوتس صحيح، ماهوش بالبرو. هذا لوتس. بالقش. لا، تعمل 66 كيف، بنينه. اي. هيا. طلع اعطينا العجل ذوق طلع. هذه هي العشاء بالببوش، هايلة هايلة هايلة. نحب الجدة، ما تمدحنيش برشا. لا بالجد، ما نفضلك. صح. يعطيك الصحة. سي سامي، تو كان يخيروك تاخذ استاذه ولا طباخه، ايش تاخذ؟ سامي يعني. سامي منصور. لا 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 لا، بسيم عاد. طباخة ناخذ. علاش؟ شو تطيب لي بالباهي. تحب الماكلة انت. نحب الماكلة، نشيخ بالماكلة. صح وبالشا. المقارونة هذه تعمل كيف؟ صح. لا تجعلنا مقارونه يا ربي ياي. هذه صورة بو ستالي سي حمد خليف الله يرحمه. هذه كيف كيف صورة نتاع بو ستالي حمد خليف وعلي وردة. هذه صورة صورها صالح بشير صديقي. donc عم علي، حبيت توريني حاجة. نوريك العشانات القديمة من عام 1986 هكا. 73 هذه. 73. OK، 73، 10 دينار type 1973، اها. أي. شنو مصور فيها؟ هذا مصور فيها الوالد. الوالد، هذا الوالد سي حمد خليف. سعدي والد وسي رابح فهموا بعد شوي اهو. اه اي فهمتك ايه. تو كي تكبر. لا. voilà. أي. donc هذه ورقة نقدية بقيمة 10,000 من عام 73، مصورين فيها سي حمد خليف. سعدي وارد وسي رابح يرحمه يرحمه. يرحمهم الكل. وهالتصويره هذه علاش ظهرت في 10,000؟ بورقيبة قبل كان يحب برشا قبل قرقنا في قرقنا، حتى كي يبدا خارج الخارج يهز فرقه قرقنا، يهز في اسمه اسماعيل الحطاب، زينة وعزيزه، في الوقت هكا كان يهز هذينا ماهيش مزود ولا حاجة. قرقنا علاش؟ خاطر هو كي هرب القرقنه. اي معروفة الحكاية. الحكاية وكذا وكذا. المهم هكا علاش ديما في كل مناسبة يكون خارج البر يهزهم من الخارج. فهمتك. donc هذه معلومة حبينا نوثقوها زاد في الفيديو. هذه 10,000 هاو كيف صور فيها حمد خليف ورابح وعلي وردة الله يرحمهم. donc voilà. الصورة الكبيرة اللي قبل هكا بويا بعد شوية صار ورده وفراق. donc وهذه الورقة l'original، هاو كي كارتة ب 10,000 من عام 73. هذه l'original، الأخرى في كتاب من نتاع ال banque centrale. هذه الورقة l'original. donc هذاك حمد خليف وعلي وردة ورابح الصامت، هاك ولا الرباط في بالي رابح الصامت. donc هذه الورقة l'original ب 10,000 من عام 73. هذه شنو يا عم علي؟ هذه فرقه الستالي سابقا. اها، عملها صالح بشير زاد. هاي. عايشك. هذه صورة متاع فتحي بوزيدة كيف كيف هذم. هذه الدرينة. donc هذه restaurant من الداخل، شوف الديكور وشوف الجو. donc ان شاء الله الفيديو تكون عجبتكم. انا الحقيقة الماكلة عجبتني، تعمل كيف. ان شاء الله الفيديو تعجبكم زاده، ومرحبا بكم زاده عند ستالي. l'adresse معروفة، السقاله نتاع العطايا. مرحبا بالناس الكل.